لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم يا واسع الفضل، يا من بيده ملكوت كل شيء، يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام، وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة، واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين. اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت، وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت، فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم يا واسع الفضل، يا من بيده ملكوت كل شيء، يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام، وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة، واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين. اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت، وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت، فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، اللهم عجل لنا بزيارة بيتك
بيتك الحرام واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم يا واسع الفضل يا من بيده ملكوت كل شيء، يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة، واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين. اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت، وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت، فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم يا واسع الفضل يا من بيده ملكوت كل شيء، يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام
وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة، واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين. اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت، وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت، فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام. اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم يا واسع الفضل، يا من بيده ملكوت كل شيء، يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام، وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة، واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين. اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت، وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت، فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام. اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا زيارة
بيتك الحرام اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين اللهم يا واسع الفضل يا من بيده ملكوت كل شيء يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين اللهم يا واسع الفضل يا من بيده ملكوت كل شيء يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا
إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين اللهم يا واسع الفضل يا من بيده ملكوت كل شيء يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين اللهم يا واسع الفضل يا من بيده ملكوت كل شيء يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة
مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم يا واسع الفضل، يا من بيده ملكوت كل شيء، يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام، وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة، واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين. اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت، وأنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت، فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا زيارة بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم يا واسع الفضل، يا من بيده ملكوت كل شيء، يسر لنا سبيلا إلى بيتك الحرام، وارزقنا الطواف حول الكعبة والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة، واكتب لنا أجر الحجاج والمعتمرين يا أرحم الراحمين. اللهم إن القلوب قد اشتاقت والنفوس قد تمنت، وأنت
أنت وحدك القادر على تيسير ما استصعبت، فاللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، اللهم عجل لنا بزيارة بيتك الحرام، واجعلها خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.